السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ماد بونزاي. اليوم جينا نعاودو نفيريفيو لو سيبري تاع لا ديرنيير فوا. هادوك لي تروا سيبري اللي درنا لهم لا ليغاتور، وكاين اللي درناهم دون ان بو بدلنا لهم لو بو. هما جينيرالمون الناس يقولك ابخي لا ليغاتور، مور ملي درتلو لا ليغاتور يقولك لو سيبري ماتلي ولا لارب ماتلي ولا. انا اليوم جينا نفيريفيوهم. هامليك il pousse très bien. Il زطايتهم شويه. J'ai bien expliqué la culture تاع السيبري en bonsaï en pot. واش يحب هو يحب لو سول toujours humide، لو سول bien drainant، لازم ما يكون toujours يجوز الماء باش ما يكونش لو ستاغنونت، ولازم يكون toujours humide باش نتفاهمو. كيما دوكا اوني en juillet، on est le 5 juillet، راهي سخانة بزاف. انا حاطهم في لو سولي دو ماتان، معناتها الشمس تاع الصباح، راني حاطهم في الشمس تاع الصباح. هذا مكان ماشي الشمس تاع العشية، الشمس تاع الصباح. وفي الليل جلي باسين، في الليل نعمرهم بالماء، نعطيلهم لو ماكسيموم، نعطيلهم لو هكذا، نعمر كامل لو، ونخليه كامل يجوز كامل، ونزيد نسقيهم نشربهم مليح كيما حنا نقولوا. هذا ما كان. و حاجه اخرى صابوس بيان. انا هنا واش راني ندير، جو في هامليك هاوليك لو فورم، لا فورم اوتر فورم اللي درناها. هاوليك دوك نبينهم لكم كامل في الفيديو. هذا راني حاب نديرو فورم سيمي كاسكاد ولا مازال بور لانستون. لو بو مازال ما درتوش دون ان بو، il est dans un pot en plastique. مازال ما صبتش سي راني جو شيرش دي بو كاري، مي بون كيما دايما نهضرو بلي حنا في الجزائر ما عندناش سيت كولتور تاع لي بو ان بونزاي. اون ا دوموندي، قالك دوك اون فا رامني دي بو سبيسيال بونزاي en terre cuite ولا en céramique ولا en argile. حاجة واحدة أخرى هامليك يلتيج بيان. هاي لا تيرسيف تاعو هاو ينوض. يفيندرا ان سارتان مومون جو في كوبي لا سيم باش نحبس لا بروغريسيون دو لاربر الفوق في لا لونغور، نخليها غير في لا لارجور. هذا مثلا. هاوليك لاطر اللي درنا عليهم فيديو تانيك en forme Moyoki. هاوليك il se porte très bien. Juste que je vais tailler كيما هنايا جو taille toujours les branches اللي يهبطوا لتحت. par exemple كيما هادية je vais l'enlever. les branches اللي يهبطوا لتحت je vais les tailler. كيما هادي une autre. هادي هايك branches اللي vont descendre لتحت نديرهم نحوهم. enlever celle-là. هذاك حبسنا هنا لو فيل، هاو زاد كبر هنايا. معناتها هنا نزيدو ندورو شويه عليه هذا بور لي دوني لو ديرني موفمون. الوغ هنايا بالك اون فا لو بيسي كوم سا شويه هكذا باش يبان. كيما تقدر تنحيها هكذا ديريكتومون. مازال ما يبانش على كل حال، سي با سون يبان نهار نحو لا ليغاتور. جو سي دي فوا يقولولي على هادي فيل هكذا روج ولا بلو سي با بو، على بالي بلي سي با بو، مي لامبورطون سي لو ريزولتا ابخي. ما نحبش ندير ان فيل ما نحبش نحي هدايا باش ما نجرحش الغطا. هذا ما كان. هادوما يفون تربيسي كوم سا افيك لو طون، نهبطوهم هكذايا اي سا فا دوني ان بون موفمون. هادي سي دي تاي لي هادو سي دي تاي تاع او مومون دو au moment de pousse. هادي هابطة
باش نخلو لو سولاي يلحق فريمون بارتو. Et on va baisser بالك نقدروا ابخي نحو هدايا. وهذا مكان هاي باقي لا ليغاتور راهم توجور اون في الحمد لله. حاجة واحدة أخرى نحو غير لو نزيدو نحو هادية باش نبينولو الموفمون تاعو كيما هذا راه هو الموفمون. هذا راني حابو يجي هكذايا dans un pot en direction comme ça et je taille. وهذا مكان كيما قلت لكم il faut avoir toujours le substrat humide. حاجة واحدة أخرى إلى ضغلو عطولو الماء. وهذا مكان. والسلام عليكم. و جيسبر كو عجبتكم لا فيديو بارطاجيو. السلام عليكم.